اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوب إليك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم لك الحمد على ما تأخذ وتعطي وعلى ما تميت وتحيي. اللهم لك الحمد حمدا دائما بخلودك، ولك الحمد حمدا يوافي صنعك ويكافئ مزيد إنعامك. اللهم لك الحمد مع كل حمد حامد، وشكر كل شاكر في السماوات والأرض. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، اغفر لنا خطأنا وجهلنا وإسرافنا وكل ذلك عندنا. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين يا رب العالمين. اللهم إنا نرجوك أن تغفر لنا وأن تعفو عنا. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تغفر بها ذنوبنا وتستر بها عيوبنا وترفع بها أعمالنا وتزكي بها صالحاتنا وتخلص بها أعمالنا وتجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تلم بها شعثنا وتجمع بها شملنا وتؤلف بها بين قلوبنا، ونسألك رحمة من عندك تشفي بها سقيمنا وتقضي بها حوائجنا يا رب العالمين، وترفع بها بلاءنا وكربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن يوم الخوف، ونسألك النعيم يوم العيلة، نسألك النعيم يوم العيلة والأمن يوم الخوف يا ذا الجلال والإكرام. أنت إلهنا، أنت الذي قدرت كل شيء تقديرا، ويسرت كل شيء تيسيرا، ودبرت ما دونك تدبيرا. أنت الذي لم يعنك في خلقك معين، وليس لك في أمرك وزير، وليس لك مشابه ولا نظير. اللهم أنت إلهنا وسيدنا، واقفون ببابك متعرضون لرحمتك، نرجو رحمتك ونخشى عذابك. إليك بأثقال الذنوب، إليك بأثقال الذنوب توجهنا، وعلى بابك وقفنا، والمنة لك علينا. اللهم هؤلاء عبادك الحاضرون والمؤمنون، هؤلاء عبادك الحاضرون والمؤمنون، مقرون بذنوبهم، خاشعون بذلهم، معترفون بإجرامهم، لا عذر لهم فيعتذرون، ولكنهم عباد مقصرون مستغفرون. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام، وننزل بك حوائجنا في هذه الليلة المباركة التي يرجى أن تكون ليلة القدر، نسألك أن تغفر لنا جميعا يا رب العالمين،
نسألك أن تغفر لنا أجمعين وأن تعمنا برحمتك أجمعين. اللهم إن لم نكن أهلا لأن تولجنا ساح كرمك فإن رحمتك وفضلك أوسع من أن تضيق بنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا لا نثق إلا برحمتك ولا نتكل على أعمالنا فاقبلنا على تقصيرنا فإنا مستغفرون مقرون يا ذا الجلال والإكرام. نسألك أن تقضي حاجة كل ذي حاجة وأن تشفي كل سقيم وأن تجيب دعوة كل داع في خير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم في هذه الليلة المباركة اللهم إنا نسألك أن نسألك اللهم أن لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وعمل صالح مبرور وتجارة لن تبور ودعوة قد أجيبت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك أن تجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد منارة للعلم والإيمان والعقيدة والتوحيد والهدى. اللهم اجعله منارة عز للإسلام والمسلمين. وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده لما تحب وترضى وخذ بناصيتهما للبر والتقوى ووفقهما لما فيه خير العباد والبلاد والإسلام والمسلمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك ألا تردنا خائبين وألا تردنا محرومين. نعوذ بكرمك وبجودك أن تردنا وأن ننقلب عن بابك مطرودين. فاقض حوائجنا واستجب دعاءنا وزدنا من لدنك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك أن تحفظ علماءنا وأن تحفظ جنودنا وحدودنا وأن تحفظ رجال صحتنا وأن تحفظ رجال هذا البلد ونساءه شيبه وشبابه صغاره وكباره. احفظهم من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك أن تعم بذلك بلدان المسلمين وأن ترفع عنا هذا البلاء وأن تحفظ هذا البلد من كل سوء ومكروه ومن مكر كل ماكر يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك ونعوذ بعفوك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك. أنت كما أثنيت على نفسك لك الحمد في الدنيا والآخرة. لك الحمد حمدا لا تحصيه الألسن والأقلام كالذي تقول وخيرا مما نقول لا نحصي ثناء عليك. أنت كما أثنيت على نفسك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.